بعيدا عن ضوضاء المدينة وأجوائها الصاخبة بفعل ارتفاع درجات الحرارة المتقلبة تارة ومشاكل وإرهاق العمل اليومي تارة أخرى، تتجه عديد الأسر إلى شواطئ العاصمة نواكشوط بحثا عن الراحة والاستجمام. ما شاء الله البلد ما شاء الله زين، ما شاء الله سياحة، ما شاء الله هون ما شاء الله زينة، إن شاء الله نجون ما شاء الله وبلاصة آمنة ما شاء الله، غيروا الجو هون فتبارك الله، ونرى ما شاء الله مناخ زين ما شاء الله، سياحة ما شاء الله المضبوطة، الجو ما شاء الله الدشرة دائما قالي عود حامي. هذا شاطئ نواكشوط من أبرز معالم العاصمة، وتتوجه الناس غالبا خصوصا سكان العاصمة في هذه فترات الحمان، ويجوهون بغرض السياحة والاستجمام ومشاهدة المناظر والابتعاد ملي عن حمان العاصمة. جاي هون في ديماس نهار عطلة ما في شغل، جاي لا تعرفين عن النفس شوي وعن استحفي في الدشرة. الجو العام هون زين ما شاء الله، شبه بعد بعيد من الدشرة. مرقنا عن جوا هاي دشرة حامي، اليوم حامي، جوا البحر زينة ما شاء الله، نتمنى توفيق جميع المسلمين إن شاء الله. وإذا كان للسياحة الشاطئية طعم خاص، فإن مواكبتها من قبل المستثمرين الوطنيين ببنى تحتية راقية قد يكون أكثر متعة وتشجيعا لرواد هذه المنطقة التي تعد موردا اقتصاديا مهما للبلاد.